من شوي اجت صديقتي لعندي، والمشكلة انه كتير غليظة، لك بتضل لزقانة عندي بالبيت 24 ساعة. اليوم قررت اطعميها معجون سنين، يعني تقليعة محترمة مثل ما بيقولوا. ضل احط لها البندق فوق معجون الاسنان وهيك بكون خلصت. الك ريته صحة وهنا يا عمري. شغل ايدي. 这是心存一片玩具，无药可医。我就对着眼边一个 جد؟ ولا استحوا ماتوا؟